الغالين وانتحال المبذلين وتأويل الجاحدين ثم أما بعد، فنحن بحمد الله وعونه في مستحل دروس في قراءة كتاب الأربعين النووية لأبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تبارك وتعالى. نقرأ أربعين النووية. حضرتم بالكتاب؟ أين هو؟ لماذا القراءة في المحمول وخاصة في الحديث خطأ؟ عرفتم هذا؟ القراءة في المحمول وخاصة في ماذا؟ في الحديث يكون خطأ. أن تحاول أن تجرب نفسك أن تقرأ من الكتاب مباشرة، لا تؤود نفسك على قراءة عبر الشاشة. حاول، لأن لما تأخذ الكتاب تحس كده بشعور غريب جميل، لكن في الشاشة الشعور يكون ليس جميل. ولذلك أود نفسكم بالقراءة من الكتاب مباشرة إن شاء الله. في واحد جاء بالكتاب؟ لا يوجد كتاب. لماذا؟ يعني حرب 40 نووية ليس مشهور هنا؟ نعم؟ ليس متداول. لا، ليس متداول بالكثرة. لكن ليس متداول بالكثرة. نعم، هو قال الكتاب مشهور هنا لكن ليس متداول بالكثرة. فعلى أي حال، فنحن في مجلس حديثي نقرأ فيه بإذن الله سبحانه وتعالى 40 حديث، والذي فيه 42 حديث وليس ب40 حديثا، ولكن النووي رحمه الله سمى كتابه 40 تبركا بعدد 40، لأن عدد 40 فيه خصوصية. عدد 40 فيه خصوصية، وبلغ 40 سنة. 40 سنة فيها خصوصية، ولذلك كل واحد لما يؤلف كتاب يقول 40 حديث 40 حديث 40 حديث، ولكن الذي في هذا الكتاب 42 حديث. وحتى في عند العربي ما زاد الخسرة التي تزاد على العدد ليس بالواجب ذكرها. يعني 11 ممكن تقول 10، فهذا يسمى الرأس الزائد. 12 ممكن تقول 10، لأن الاثنين هما رأس الزائد. 13 ممكن تقول 10، لكن 14 لازم تقول 14. 15 تقول 15. لأن الكلام واضح. كذلك 40. أهلا بكم مولانا، أهلا بكم. كذلك 40 42 حديث، وقال 40 حديثا. فقبل الإمام النووي كثير من العلماء ألفوا في 40. كثير من العلماء ألفوا في 40 حديث، لأنهم قرأوا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقول فيه: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في جملة الشهداء، وفي رواية في جملة الفقهاء. يعني من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها، من أمر دينها. تمام. وكل واحد أراد أن يكتب 40 حديثا لأجل هذا الحديث. وهناك من ألف 40 حديث في أصول الدين،
هناك من ألف 40 حديثا في فضائل الصحابة، وهناك من ألف 40 حديث في فضائل سيدنا أبي بكر رضي الله تعالى عنه، هناك من ألف في فضائل سيدة فاطمة 40 حديث في فضائل السيدة فاطمة عليها السلام، وهناك من ألف 40 حديثا في فضائل أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، وهناك من ألف 40 حديثا في أحكام الشريعة، هناك وهناك وهناك. لكن تلكم الكتب بعضها مشهورة وبعضها روت عليها النسيان، إلى حد ما جاء الإمام النووي وهو ألف كتابه في الأربعين واشتهر هذا الكتاب، فصار هذا الكتاب من أشهر الكتب التي ألفت في الأربعين، وإلى يومنا هذا وفي كل مكان وفي كل بقعة من الأرض تجد من يقرأ هذا الكتاب لما فيه من الخير والبركة. والنووي قبل أن يؤلف هذا الكتاب استخار ربه، ثم صارت النتيجة بأن جاءه الإذن بأن يؤلف في الأربعين وألف. ولماذا امتاز هذا الكتاب عن غيره؟ لأن النووي رحمه الله تبارك وتعالى جمع فيه أمور الدين، يعني 40 حديث هذا فيه أمور الدين كلها، يعني كل حديث واحد في هذا الكتاب يساوي 10,000 حديث. كل حديث واحد في هذا الكتاب يساوي كم حديث؟ 10,000. فإنك إذا قرأت هذا الكتاب أنك قرأت آلاف من الأحاديث، لأن النووي يأتي بكل حديث من أحسن الأحاديث ومن أجمل الأحاديث وأوسع الأحاديث من بابه أو في بابه. إن تحدث عن النية جاء بالجامع عن النية، وإن تحدث عن البدعة جاء بالحديث الجامع عن البدعة، وإن يعني وهكذا، يعني هو يختار أحسن حديث وأفخمها ثم يجعله في كتابه هذا. وقبل أن نبدأ يجب علينا أن نعبر سريعا عن ترجمة الإمام النووي رحمه الله تبارك وتعالى. والنووي اسمه أبو زكريا يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن حزام بن جمعة أو بن جمعة بن حزام النواوي، هذا هو اسمه أبو زكريا يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن حزام النواوي. والنواوي نسبة إلى مدينة نوى، فهي من أعمال هرانة، هي تقع على جنوب دمشق. والنووي ولد هنالك في سنة 631 من الهجرة، ثم بعدما بلغ 7 من عمره حفظ القرآن، فاختاره الله سبحانه وتعالى ليكون خادما لهذا الدين، فصار انصرف يبحث ويطلب العلم وهو صغير. وحتى قال المراخشي: قد رأيته وهو في عشر فهو في عشر من عمره يجذبه أو يجتذبونه الأولاد أي الصغار إلى اللعب وهو يبكي ويقرأ القرآن. هذا إمام النووي رحمه الله تبارك وتعالى. فالنووي رحمه الله تبارك وتعالى عاش في أيام صعب، يعني أيام دخول التتار بغداد، يعني أيام سقوط دولة إسلامية في بغداد، كان هناك حروب مشاكل. النووي عاش في هذا العصر العصيب ومر بكل هذه المسائب والمصيبة، ورأى تلكم المسائب بعينه، واجتازها النووي وأكف يطلب العلم ويؤلف، فانتشر علمه في الآفاق. والنووي رحمه الله تبارك وتعالى حفظ القرآن في عمر
وكان يدرس في كل يوم 12 علما عند 12 شيخ في 12 فن. كل يوم هكذا يفعل النووي رحمه الله تبارك وتعالى. وعلى أي حال فالنووي ألف كثيرا، ألف في الفقه، وهو ليس حنفي، هو شافعي. لكن أنتم هنا مثلا تقرؤون فيه كثيرا. النووي تقرؤون في كتبه مثل ماذا؟ غير الرياض الصالحين، المنهاج. تقرؤون المنهاج؟ يعني في باكستان في شافعية؟ لا يوجد. مش كلكم أحناف. على أي حال فالنووي حتى الأحناف يحبونه، والشافعية تحبه، والمالكية تحبه، يعني كل الناس يحبون النووي لما ألف وترك بصمته الواضحة في هذا الدين. وهو ألف في علم الحديث، وأول كتاب ألفه في علم الحديث هو كتاب سماه التقريب. وقبل التقريب ألف كتابا سماه الإرشاد، إرشاد طلاب الحقائق، ثم لخص هذا الكتاب وسماه التقريب. وهذا التقريب هو الذي شرحه السيوطي وسماه تدريب الراوي. تدريب الراوي في شرح التقريب للإمام النووي. أهل الحديث أنتم في كلية الحديث تقرؤون تدريب الراوي تقريبا. وتدريب الراوي هو شرح لكتاب التقريب، والتقريب ألفه الإمام النووي، هو في علم الحديث، وهو ملخص من كتاب ألفه اسمه الإرشاد. وكتاب الإرشاد مختصر عن كتاب كبير في علم الحديث يسمى بمقدمة ابن الصلاح. ومقدمة ابن الصلاح كتاب كبير، ثم جاء النووي ولخصه وسماه الإرشاد، ثم لخص التلخيص واختصره ثم سماه التقريب. فشراه كثير من الناس، من ضمنهم الإمام السيوطي، وقد شراه السخاوي وغير هؤلاء من كبار الناس. ثم إنه النووي ألف في شرح صحيح مسلم، وقد ألف في شرح سنن أبي داود، وألف في الفقه كثير، وألف في اللغة، وألف في الشروح إلى ما هنالك. ومن أحسن كتب ألفه النووي تحذيب الأسماء واللغات. فالنووي شيخ عظيم ترك بصمته الواضحة في دين الإسلام، وألف في الرجال، وألف في الحديث وفي شرح الحديث، وتكلم في اللغة، وهو من أحسن من شرح كتب الحديث رحمه الله تبارك وتعالى. وهو عاش فقيرا يصوم نهاره ويقوم ليله، ولم يتزوج إلى أن مات. لم يكن له زوجة، لم يتزوج، وهو لا يعرف الزواج، لأن حياته كلها في طلب العلم. والنووي رحمه الله تبارك وتعالى عاش إلى حد سنة 676 سنة، 676 هجري، معناه هو عاش 45 سنة فقط، ومات رحمه الله تبارك وتعالى، وقبره في بلده النوى، وهو دفن هنالك، وقبره فيه البركات يزار، وفيه من البركات ما الله به عليم. ومن تلامذته علاء الدين الأطار، وهو أخذ عن كبار من العلماء، منهم التنوخي، منهم أبو اليسري، ومنهم ردي الدين وغير هؤلاء. وقرأ على يد ابن قدامة المقدسي، وهو أبي محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وهو قرأ على يده. قرأ على يده صحيح البخاري، وقرأ على يده كذلك سنن الترمذي وغير ذلك من الكتب، وسيمر بنا إن شاء الله عند قراءتنا لهذا الكتاب.
وقد أحبه كثير منهم السبكي، والسبكي كان يتبرك بمجلس كان يجلس فيه النووي. وقد سمعنا قبل أيام ذكرت لكم أن السبكي يذهب ليلا ويمرغ وجهه على تراب وعلى بساط كان يجلس عليها النووي ويقول شعرا: وفي دار الحديث لطيف معنى على بسط لها أصبو وآوي لألي أن أمس بحر وجهي ترابا مسه قدم النواوي. وكذلك ابن مالك في ألفيته لما ذكره بكلام عجيب، وهو يؤلف في ألفية في النحو العربي لما وصل إلى باب الابتداء، جواز الابتداء بالنكرة، وألف وقال: ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفد كعند زيد نمرة وحلفة فيكم فما خل لنا ورجل من الكرام عندنا. قالوا هذا إمام النووي رحمه الله. أهلا بكم دكتور، أهلا وسهلا، أهلا بكم، أهلا بكم مولانا. وهو ذكره في هذا الكتاب في ألفيته. وقال العلماء: النووي ولي من أولياء الله، وفقيه من الفقهاء، ومحدث من المحدثين. وقلما تجد رجلا من العلماء جمع الله له 3 أشياء: ممكن تكون وليا ولا تكون فقيها، ممكن تكون فقيه ولا تكون محدثا، والنووي جمع الله له 3. فمعروف أن من جمع الله عليه 3 فيجب الرحلة إليه والأخذ منه، لأنه يكون يعني فرد زمانه وغوث أوانه. والنووي كان ممن فتح الله عليه وأنعم الله عليه بهذا. فنبدأ في قراءتنا لهذا الكتاب الكبير المهم، هو 40 نووي. لكن لم يعجبني أنني لم أرى الكتاب، والله هذا لم يعجبني، أنني رأيت الكتاب في التلفون. والله القراءة في التلفون صعب، ولا ليس صعبا؟ فنبدأ في قراءتنا لهذا الكتاب. لله غدا ائتوا بالكتاب، كل واحد يكون عنده كتاب، خرجوه من الورق في الورقة، لأن نحن في مجلس اسمه مجلس الحديث، وفي مجلس الإقراء، أليس أمر كذلك؟ فمجلس الإقراء لا بد هناك كتاب. فهمنا هذا ولا لسه؟ اشرح باللغة الأردية. أنا قلت نحن في مجلس الإقراء، والمجلس الإقراء لا بد حضور بالكتاب. ये इरशाद फरमा रहे हैं कि हम जो है वो मजलिस से क़िराअत हदीस है, तो किताब होनी चाहिए आप लोगों के सामने, ये मोबाइलियात नहीं चाहिए। वो ये कहते हैं कि आप लोग प्रिंट करके लाएं, कल बुक के साथ आप लोग इंशाअल्लाह। فنحن نروي هذا الكتاب عن شيخنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح رحمه الله تبارك وتعالى، وهو من أهل فلسطين، ولكنه نزل المدينة المنورة وتوفي في المدينة ودفن في البقيع رحمه الله تبارك وتعالى سنة 2010 من الميلاد. سيدنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح وهو أزهري، تلقى علمه عن كبار من رجال الأزهر الشريف، وكان آية في اللغة العربية وآية في الفقه وآية في الحديث، وكان مجاهدا في سبيل الله. كان كس في المناورات كثيرة في فلسطين مع بني اليهود، وحصل ما حصل، وسجن مرات كثيرة جدا. هذا رجل مجاهد، وهو من تلامذة عز الدين القسام. نعم. وعز الدين القسام من وهكذا. فرحمه الله تعالى، لأنه ولد في أرض لا بد فيها الجهاد فيها، ثم بعد ذلك تعلم العلم وسار إلى ما سار رحمه الله تبارك وتعالى. وهو يروي هذا الكتاب عن شيخه يوسف الدجوي،
وهو شيخ الأزهر الشريف، وهو عن سليم البشري، وسليم البشري كذلك شيخ للأزهر الشريف. نعم. وسليم البشري يروي هذا الكتاب عن محمد سبتي المالكي، ومحمد سبتي المالكي يروي هذا الكتاب عن شيخه محمد الأمير الكبير، ومحمد الأمير الكبير يروي 40 النووي عن شيخه شهاب الدين أحمد الجوهري، وشهاب الدين أحمد الجوهري يروي 40 حديث عن شيخه عبد الله بن سالم البصري، وعبد الله بن سالم البصري يروي 40 النووية عن شيخه الإمام وهو الكبير وهو شهاب الدين أحمد الخفاجي، وشهاب الدين الخفاجي يروي 40 النووية عن شيخه الإمام شمس الدين الرملي، وهو عن شيخه شيخ الإسلام زكريا الأنساري، وهو عن شيخه عز بن فرات، وهو عن شيخه الإمام تاج الدين بن عبد الوهاب ابن إمام السبكي رضي الله تعالى عنه وعن أبيه. وتاج الدين السبكي يروي هذا الكتاب عن شيخه الإمام المزي جمال الدين المزي، وجمال الدين المزي يروي هذا الكتاب عن شيخه أبي زكريا يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن هزام النواوي رحمه الله تبارك وتعالى. رحمه الله. وهذا هو سندنا إلى الإمام الترمذي، إلى إمام النووي، ليس إمام الترمذي، سندنا إلى إمام النووي رحمه الله تبارك وتعالى. كتبتم أو خلاص تسمعون من التلفون بعدين؟ تمام، مسجل. يسجلون يعني. أنا أخرر. أرويه عن شيخي محمد نمر الخطيب عبد الفتاح، وهو عن يوسف الدجوي، وهو عن سليم البشري، وهو عن محمد سبتي المالكي، وهو عن محمد الأمير الكبير، وهو عن شهاب الدين أحمد الجوهري، وهو عن شهاب الدين الخفاجي عن عبد الله بن سالم البصري من عبد شهاب الدين الخفاجي، وهو عن شيخه الإمام شمس الدين الرملي، وهو عن شيخ الإسلام زكريا الأنساري، وهو عن العز بن فرات، وهو عن تاج الدين ابن الإمام السبكي، وهو عبد الوهاب، وهو عن جمال الدين المزي، وهو عن شيخه أبي زكريا يحيى بن شرف النواوي. والنووي بسنده إلى الإمام البخاري وإلى إمامنا مسلم رضي الله تعالى عنه في حديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري الجوفي، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري. والنووي يروي إلى إمام البخاري بسنده عن شيخه أبي محمد عبد الرحمن بن محمد بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وهو من مواليد 597، توفى 600 تقريبا 63 أو 94 أو 5 إلى هكذا. وهو الإمام من يقال أنه توفي 682، هناك من يجعله 64، والأحسن أنه توفي 82 بعد 600 من الحجرة، وهو الإمام أبو محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وهو مشهور يعني. والإمام النووي استفاد منه الكثير في الحديث، يعني أكثر ما يرويه النووي من الحديث يرويه عنه، لأنه كان لازمه في مجالسه ويكتب عنه الكثير. والمقدسي يروي البخاري عن شيخه أبي العباس، وهو أحمد بن عبد الله السلمي البغدادي. والبغدادي يروي البخاري عن شيخه أبي الوقت عبد الأول السجزي، وعبد الأول السجزي هو يروي البخاري عن شيخه الإمام
فهذا الذي كان يقال له أبو البركات. وأبو البركات هذا فتح الله عليه بأنه كان نقل البخاري حفظا. حفظا. أيوة، نقل البخاري إيه؟ حفظا. نقل البخاري حفظا، يعني نقل البخاري حفظا من رأسه. وهو يرويه كذلك عن شيخه، وهو كان اسمه عبد الرحمن ابن مظفر الداودي أبو البركات، واشتهر بهذا الاسم أبو البركات، أو تقول له المظفر الداودي، أو تقول له عبد الرحمن ابن المظفر، أو عبد الرحمن ابن مظفر الداودي أبو البركات. حافظ نقلا، وينقل البخاري من الحبس ما شاء الله. وهو يروي البخاري عن شيخه الإمام أبي عبد الله، وهو عبد الله بن أحمد بن حمويه السرخسي. فالمحدثون لا يريدون ويه، إذا كان اسم الإنسان ويه في آخره ويه، والمحدثون يقولوا لا يقولون ويه مثلا هذا اسمه عبد الله بن أحمد بن حمويه السرخسي، والمحدثون يقولوا ابن حموية. نعم. سيبويه والمحدثون يقولوا سيبويا. خالويه والمحدثون يقولوا خالويا. نفطويه والمحدثون يقولوا نفطويا. مفهوم؟ نعم. لأن المحدثين يقولون ويه هذا اسم الشيطان، اسم الجن أو اسم الشيطان. هم يقولون هذا. هناك كثير من الألفاظ أيوة، أسماؤهم هكذا. نعم. لكن في اللغة هكذا. نعم. في الاسم كانوا يسمونهم هكذا، يعني في لغتهم، يعني هي دي اللغة. منطقة وراء البحر. نعم. يعني. يقال من ولد على الطريق، يقال ويه كأنه ولد على الشارع أو ولد على، الله أعلم. يقولون ذلك، لكن لا. هم يعني من منطقة ما وراء البحر. أيوة، أكثرهم لغتهم كذا. أيوة، من الفارس. نعم. هم هؤلاء فارسيون، خراسانيون، نيسابوريون، الذين خرجوا من المروة. نعم. وتجد أسماءهم هكذا. أهو سيبويه صاحب الكتاب النحو. هذا مروة ليست مرو، هذا مرو. أيوة، بدون التاء. يسمونه مروة ويسمونه مرو. نعم. والمروة إذا قالوها من غير تاء يعني بذلك من نسب إلى مروة. نعم. اللي هي في خراسان، أكبر المدن في خراسان. يعني أكبر المدن في خراسان. نعم. بلاد نيسابورة. نعم. وبلاد مروة. نعم. وشدد من شدد وقال لا تقولوا مروة. نعم، هي ما عندها تاء. المروة التي فيها التاء تعرفونها بمكة. نعم. هذه مروة بالواء، ولكن يقولونها مروة. إذا قال مرو هذا صعب عند النطق. نعم. فيسكتونها من غير تسكيت، يقولوا مروة. نعم. كما يقول نيسابورة. نعم. ونيسابورة ليس آخرها تاء، إنما آخرها راء. نيسابور. أيوة، مفروض يقولوا نيسابور، لكنهم يقولون نيسابورة. وهنا اللغة عندهم نيشابور. نيشابور. الأصل عندهم بالفارسية نيشابور. نيشا بالشين. نعم. وهكذا دي الأسماء. فعند نطقها ينطقونها ثم يبينون الأسباب. وهو كذلك يروي. أن نتحدث في ماذا؟ في السند، أليس هو كذلك؟ أبو البركات الداودي. أبو البركات الداودي، وهو يروي عن شيخه الإمام أبي عبد الله عبد الله بن أحمد، هو بن حمويه السرخسي، اللي هو ابن حموية عند المحدثين. أيوة. وعند الأسماء ابن حمويه، هو ابن حموية السرخسي. وهو يروي البخاري عن محمد بن يوسف الفربري، تلميذ البخاري. والفربري يروي عن أبي عبد الله محمد بن إسماعيل الإمام البخاري رحمه الله تبارك وتعالى. وسند الإمام النووي إلى صحيح مسلم، وهذا سنده إلى صحيح البخاري. وأما سند النووي إلى صحيح مسلم وهو يروي صحيح مسلم عن شيخه ردي الدين، وهو إبراهيم بن عمر الواسطي.
وهو متوفى 664. والنووي سمع عنه صحيح مسلم بمسجد دمشق أو بجامع دمشق. وردي الدين يروي صحيح مسلم عن شيخه الإمام منصور الفراوي، يقال فراوي يقال فراوي، الفراوي والفراوي، وهو عن شيخه الفقيه الحرمين محمد بن إبراهيم الفراوي أو الفراوي. نعم، الفراوي أو الفراوي، وهو يروي صحيح مسلم عن شيخه الإمام عبد الغافر الفارسي. وعبد الغافر الفارسي وهو يروي صحيح مسلم عن شيخه محمد بن عيسى الجلودي. والجلودي يروي صحيح مسلم عن شيخه أبي إسحاق وهو إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه. هذا سفيان لأجله مسلم كتب صحيحه هذا. فهمنا؟ نعم. مسلم كتب صحيحه لأجل من؟ سفيان. سفيان الفقيه، هذا هو أبي إسحاق إبراهيم بن محمد الفقيه بن سفيان الفقيه، وهو يرويه عن أبي الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري. نعم. فهذا سند الإمام النووي إلى البخاري وسنده إلى ماذا؟ إلى صحيح مسلم. والله يا ريتكم تحفظون هذا، وليس مهم. مهم إن شاء الله ونحفظ إن شاء الله सनद, यानी वो कह रहे हैं कि आपको सनद भी याद होनी चाहिए, तब इल्म की नकल जो है वो दुरुस्त होता है। हम वैसे ही आखिरी लफ्ज़ पर चले जाते। فهذا هو سنده إلى هذين الكتابين المهمين، صحيح مسلم وصحيح الإمام البخاري من مشايخه. والجميل في سنده في صحيح مسلم من شيخه ردي الدين، من منصور الفراوي، من فقيه الحرمين محمد الفراوي، من عبد الغافر الفارسي، من محمد بن عيسى الجلودي، من أبي إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه، من إلى إمامنا مسلم. كل هؤلاء السبعة من بلد واحد من نيسابورة. يعني هذا يسمى مسلسل بالإيه؟ بالنيسابوريين. وإن كان ردي الدين من واسطة من العراق، لكنه أقام مدة بنيسابورة فنسب إليها. لا الكلام واضح. هذا سنده إلى صحيح مسلم سند جميل. اتفقنا؟ نعم. فحديث إنما الأعمال بالنيات حديث يناقش قضية النية، وقبل أيام تقريبا مررنا بهذا. نعم. ولكن يبقى أن نذكر لماذا كان العلماء يبدأون بهذا الحديث من أول كتابهم. جميل. لماذا؟ فهذا تجد عبد الرحمن المهدي كان يقول ذلك، يقول يجوز، ونقل أنه يجب. شوف عربي नहीं है ना. يجب ويجوز सनद कहाँ है? لكل مؤلف في الحديث أو في غير الحديث أن يبدأ بهذا الحديث. بس رख दो. يعني كل من يؤلف في أي كتاب. نعم. تمام. أتوا بالكتاب لكن مترجم. نستفيد اللغة الأردية أيضا. هذا أحسن. نعم. يعني كل من يكتب في الحديث في غير الحديث يجب أن يبدأ بحديث إنما الأعمال بالنيات. قالوا لماذا؟ قالوا هذا يبعث رسالة مخفية في قلوب الطلاب، لأن الطالب لما يقرأ إنما الأعمال بالنيات وهو سيصحح نيته في طلبه للعلم، فلذلك قالوا يبدأ المؤلف بكتابة هذا الحديث. وبعضهم قال والسر في بداية البخاري لهذا الحديث ليس هكذا، ليس لأجل تصحيح نية الطالب أو إلى آخره، وإن كان يتضمن ذلك. أي إنه قال أن البخاري من مشايخه الإمام حميدي عبد الله بن الزبير الحميدي. أيوة. لأن البخاري في أول صحيحه يقول حدثنا الحميدي. نعم. وهو عبد الله بن الزبير. نعم. قال حدثنا سفيان قال أخبرنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال يحيى عن محمد بن إبراهيم التيمي
قال التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال الألقمة سمعت عمر بن الخطاب على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فالبخاري بدأ بشيخه عبد الله بن الزبير الحميدي. ليه؟ لأن عبد الله بن الزبير هذا قريشي. قريشي. نعم. قريشي وقرشي. نعم. أي هو نسبته إلى قبيلة قريش. قريش. وينسب إلى بني خديجة عليها السلام. خديجة بنت خويلد. أيوة. أيوة. من أسرة سيدة خديجة. أيوة. نعم. فالبخاري رأى أن يبدأ بشيخ قرشي من مشايخه، أي أن يبدأ بحديث شيخه الذي كان هذا الشيخ من قبيلة قريش، لأنه صلى الله عليه وسلم يقول ابدأوا بقريش. نعم. والأمر بيدهم. نعم. وعلى يدهم. نعم. والأئمة دائما من قريش. والأئمة ودائما الأئمة إيه؟ نعم. الأئمة من قريش. من قريش. ومن أهل البيت كمان المفضلون. أيوة. يعني. وبالأمس سمعت نعم. دكتور محمد نعيم يخبرني نعم. أن ضياء الأمة قدس نعم. الله سره كان يفضل في نعم. كل شيء هنا أن نعم. يبدأ بالشرفاء. نعم. بالأشراف وبالمشايخ. بالمشايخ. يعني أسرة الشيخ شيخه. أسرة شيخه أسرة سلالة هؤلاء. يعني الله. ويفضل اثنين. الأشراف وشيخه ومشايخه. نعم. قالوا لي نعم. حتى إذا كنت من الأشراف نعم. يعني أنت أول من يكتب اسمك. نعم. أليس أمر كذلك؟ نعم. فهو نفس الإمام البخاري هو رأى أن شيخه هذا نعم. من قريش، قال خلاص أنا سأبدأ به. نعم. هذه سنة العلماء، أليس أمر كذلك؟ جميل. جميل. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم قدموا قريشا ولا تقدموهم ولا تقدموها والأئمة من قريش. لأن الكلام واضح. نعم. قال الفقهاء إذا اجتمع الأحناف في مجلس والمالكية في المجلس والشافعية والحنابلة في المجلس فحضرت الصلاة فالأحسن من يصلي بمن؟ هيصلي بنا الحنفي ولا يصلي بنا الشافعي أو المالكي أو حنبلي؟ قالوا يصلي بنا الشافعي. كلام مفهوم. الأحناف رضيتم بهذا الكلام؟ نعم رضينا. قبل هذا قلت يعني بأن النية هم يقولون أولا نصلح النية، يعني نصلح النية يعني هذه نقطة وهذه نقطة. أيوة جميل. نصلح النية هذا جميل. نعم. فنقول يا شافعي سل بنا، وهذا حسن. مرة الإمام الجويني هذا شافعي كبير إمام الحرمين صاحب الورقات. نعم. هو شافعي وقد حضر مجلس عبد الحي الصقلي وهو مالكي، فحضرت الصلاة قال يا شيخ عبد الحي سل بنا، وهو قال والله أنت سل بنا. قال ليه؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قدموا قريشا ولا تقدموها ولا تقدموها والأئمة من قريش والشافعي من قريش سل بنا أنت. نعم من بني هاشم. عبد الحي الصقلي جاء كلام جميل قال له والله لكن لا يتقدم الكل على الجزء. الله أكبر. لا يتقدم الكل عن الجزء. على الجزء، أي الجزء لا يتقدم الكل، إنما الكل هو الذي إيه؟ يتقدم. ففسر العلماء بأن الكل هنا معناه أن المالكية أجازت مسح جميع الرأس عند الوضوء، والشافعية أجازوا مسح البعد أو شيئا من الشعر فقط. الذي أجاز مسح الكل أولى أن يسلي ممن أجاز
البعض. بعضهم قال لا، معناه يعني الشافعي جزء من إيه؟ من مالك، من مالكية، وهكذا، لأنه هو أستاذ وهو تلميذه. نعم. فلذلك كان هذا السر في بدايتهم لحديث إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وسبب هذا الحديث يقال أن رجلا يقال له مهاجر أم قيس لما هاجر الصحابة إلى المدينة وجدوا ما وجدوا من الإقبال والاستقبال والكرم، إكرام الضيوف عند أهل المدينة، فبدأ الناس بعدهم يحاجرون إلى المدينة ليجدوا الدنيا. وهناك واحد هو أراد أن يتزوج امرأة لأنه سمع أن أهل المدينة يزوجون أهل مكة المهاجرين، وهو هاجر ليتزوج بامرأة اسمها أم قيس. هاجر من مكة وكان مسلم. كان مسلما. نعم. وكان من الصحابة كذلك. طبعا كان مسلم. وهاجر إلى المدينة. نعم. لا للهجرة. نوايا خفية يعني. أيوة. نيته كانت لأن يتزوج امرأة اسمها أم قيس، فلما وصل المدينة تزوجها. وكان اسمه مهاجر، يقال له مهاجر أم قيس. هو مهاجر إيه؟ مهاجر أم قيس. مهاجر لأجل الله ولا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ذلك كان صلى الله عليه وسلم لما سمع هذا هو صلى الله عليه وسلم لم يقل أنت هاجرت، لا، هو قال إنما الأعمال بالنيات إنما الأعمال لكل امرئ ما نوى. نوى. فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا خلاص يصيبها أو امرأة أو لأجل أم قيس فهجرته إلى ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فهكذا. والحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فكزيه قال. وهذا حديث ثاني بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. هذا هو اللفظ الجميل الذي كان في هذا الرواية. إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس عند الرسول صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. هذا سيدنا جبريل. وهذا الحديث يلقب بحديث جبريل. نعم. فالأمس تقريبا أو قبل الأمس ذكرنا هذا الحديث. نعم ذكرنا لماذا كان هذا، أليس أمر كذلك؟ نعم. نعم. فهذا يكفينا ما ذكرناه إن شاء الله. هناك شيء ثاني، هذا الحديث يسمى أم السنة. أم السنة يعني هذا الحديث يسمى بالأسماء من أسماء الذي يلقب بها هذا الحديث حديث جبريل، ويسمى بحديث. لماذا حديث أم السنة؟ يقول هذا الحديث كالفاتحة في القرآن. الله أكبر. فاتحة هي أم الكتاب، وهذا الحديث أم السنة. يعني لا يوجد حديث على وجه الأرض أجمع من هذا الحديث، وهو كالفاتحة. هل حفظ الفاتحة واجب للمسلي ولا ما واجب؟ يعني أنت كمسلي كمسلم حفظ الفاتحة واجب أليس واجب لأنك تصلي بها في كل ركعة. نعم. لذلك هذا الحديث حفظه واجب لكل مسلم. ما شاء الله. لأنه جامع لمقاصد الدين. أيوة. أم الكتاب القرآن. نعم. فاتحة. أم السنة حديث جبريل. هذا بينما حديث جبريل رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلع علينا رجل. لماذا الفاتحة تسمى بأم الكتاب؟ نعم. تسمى الفاتحة بأم الكتاب لأنكم تعرفون أن الله سبحانه وتعالى أنزل ما يزيد على 314 كتب وجعلها على أنبيائه ورسله، ولكن تلكم الكتب تلاشت جمعها بعض الكتب المشهورة، الزبور والإنجيل والتوراة والقرآن. الله أكبر. يعني كل الكتب هذه موجودة في 4 كتاب. 300 في 4 كتب. 314 كتاب. مجموعة وملخصة
وراجعة إلى الزبور وإلى إنجيل وإلى التوراة وإلى القرآن. وأنتم تعرفون التوراة فقط إنه 1,000,000 سورة. أيوة كبير، كبير جدا، كبير، 7 ألواح يقولون. ثم تلكم الكتب كلها راجعة إلى القرآن إن شاء الله. كل ما في الزبور موجود في القرآن، وكل ما في التوراة موجود في القرآن، وكل ما موجود في القرآن، وكل ما في القرآن موجود في الفاتحة إن شاء الله. لذلك تسمى أم الإيه؟ أم الكتاب. أم الكتاب هي أم القرآن، وهي أم الزبور، وهي أم الإنجيل، وهي أم التوراة، وهي أم صحف إبراهيم وموسى، وهي أم الأنواع الذي عند شيسو، والذي عند سيدنا يعقوب، والذي وهكذا. نعم. والفاتحة جامعة ل4 أشياء من مقاصد الشريعة، ومقاصد الشريعة 4: التوحيد والإبادة وتحزيب النفس وإمارة الأرض. كم؟ 4. ماذا وماذا؟ التوحيد والعبادة وتحزيب النفس وإمارة الأرض. وأما التوحيد قول الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، كل ذلك إيه؟ توحيد. إياك نعبد وإياك نستعين، هذا عبادة. الفقه اهدنا الصراط المستقيم، هذا تحزيب النفس. تصوف علم التربية، علم الأخلاق. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، دي إمارة الأرض، معرفة التاريخ، معرفة الزمان، معرفة المكان، معرفة أحوال الناس، تعرف اليهود وتعرف الفلاني وتعرف الفلاني، كيف تقدر تتعايش معه، كيف هذا يسمى إمارة الأرض، معرفة تاريخ الكل. لذلك قالوا ليس بإنسان ولا عاقل من لا يأي التاريخ في صدره، ومن درى أخبار من قبله أضاف أعمارا إلى عمره. هكذا يقولون. فلذلك القرآن الفاتحة تسمى بأم الكتاب، لأنها جامعة لكل هذه الأشياء. ثم هذا الحديث وهو جامع لكل الأحاديث، يعني لو أنك لم تحفظ أي حديث إلا هذا يعتبر كأنك حفظت السنة. ولذلك سمي بحديث أم السنة وسمي بحديث جبريل عليه السلام. وهنا فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه، يعني فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. وهنا الضمير يعود إلى من؟ هل يعود إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أو يعود إلى سيدنا جبريل؟ أي أسند ركبتيه إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم أو ماذا فعل؟ وهو وضع كفيه ووضع على فخذي النبي الشريف صلى الله عليه وسلم ولا لا؟ قال لو قرأنا في بعض الروايات عند النسائي وعند غيره وتجد فوضع كفيه على ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم، هذه بنفس الرواية الظاهرة هكذا. نعم. فوضع كفيه فأسند ركبتيه إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم، يعني بنفس اللفظ. نعم. لكن العلماء قالوا الراوي تصرف في هذا. نعم. المهم أن جبريل لم يسند ركبته إلى ركبة النبي، لا، إنما أسند ركبته هو إلى ركبته هو. نعم. مثل الجلسة هذا. مثل الجلسة. أيوة. أسندت هنا وأسندت هنا، أليس أمر كذلك؟ نعم. أسند يعني. ممكن يكون هذا وممكن يكون هذا. تلمذة يعني. أيوة. إسناد هذه إلى هذه، وممكن إسنادها من تحت مثل هذا. نعم. يعني هو جلس عند الرسول صلى الله عليه وسلم جلسة طالب مؤدب. نعم. الذي يريد العلم. يعني هذا الحديث يعلمنا كيف تجلس في مجلس العلم. لا بد أن تعلم كيف تجلس في مجلس العلم. ابحثوا عن هذا الكتاب اسمه إحياء النفوس في صنعة إلقاء الدروس للسبكي. إحياء النفوس في صنعة إلقاء الدروس، يعني هذا يخبرك أنت كطالب العلم
كيف تجلس في المجلس، كيف تدخل، كيف تقرأ، إلى آخره. فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام، وهو لم يقل يا رسول الله، سماه باسمه المجرد. ليه؟ ليوهم الناس لأنه أعرابي. نعم. لأنه إيه؟ أيوة، لأنه لو كان واحدا من أهل المدينة من الصحابة لما قال يا رسول الله، لأن الله نهاهم عن ذلك. أليس أمر ذلك؟ نعم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، أي لا تقول يا محمد، لازم يا رسول الله، وهكذا. وهو قال يا محمد ليوهم الصحابة بأنه ليس من أهل المدينة، إنما هو أعرابي. والأعرابيون يقولون للرسول صلى الله عليه وسلم يا محمد. حديث صفوان بن أسال أن أعرابي مر الرسول صلى الله عليه وسلم بأعرابي، فقيل للأعرابي تعرف من مر بنا؟ قال والله لا أعرف. هذا رسول الله. الله أكبر. فهو ناداه بأعلى صوته يا محمد يا محمد. فواحد من الصحابة قال له اسكت فإنك قد نهيت عن ذلك، قل يا رسول الله. قال والله لا أقول، أنا أقول يا محمد يا محمد يا محمد. الرسول صلى الله عليه وسلم التفت وقال ها أم ها أم ها أم. فالأعرابي مسك بيد الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا محمد أخبرني، رجل يحب القوم واشتاق لرؤيتهم ولم يروا ثم مروا بهم، كيف يشكر يا رسول الله؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه. ففرح الأعرابي وعانق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلذلك هنا قال يا محمد لأجل أخبرني عن الإسلام. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى القباة القراة العالة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت ملية. ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم أو أتاكم يعلمكم، والأفضل يعلم بالسكون على الميم، أتاكم يعلمكم دينكم. فهنا لا يحتاج إلى شرح، لكن الذي يحتاج إلى شرح فأخبرني عن الساعة. الرسول صلى الله عليه وسلم يسألك عن الساعة أيانا مرساها، قل فيما أنت من إيه؟ إلى ربك إنما أنت منذر. خلاص. فلذلك لما سأله سيدنا جبريل عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم، أي يا جبريل أنت تعلم أنا لا أقولها، لأنك أنت جئتني بآية يقول فيه الله سبحانه وتعالى يسألونك عن الساعة أيان قل فيما أنت من. لست أنا ممن يذكرها يا جبريل، لما تسألني عنها؟ فجبريل سأله ليه؟ لأن الصحابة دائما يسألون عن الساعة كثير. رسول الله متى الساعة؟ ماذا أعددت لها؟ متى الساعة؟ فيسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم متى الساعة؟ فلذلك سيدنا جبريل سأل عنها، فالرسول قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال خلاص أخبرني عن أماراتها، أي عن علاماتها. وعلامات الساعة ثلاث، هناك علامات كبرى وهناك علامة صغرى وصغرى ووسطى. فعلامات الكبرى الذي إذا رأيتها فقامت القيامة، لسه نحن الآن ماشيين إليها. يعني علامات الصغرى مرت من أيامه صلى الله عليه وسلم بعد وفاته صلى الله عليه وسلم إلى حد القرن السابع، ومنها خروج النار من المدينة المنورة. الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث البخاري يقول لا تقوم الساعة حتى تخرج نار من طرق المدينة أو من المدينة أو من أعقاب المدينة تضيء أعناق الإبل ببصرة. أيوة. فقد حصل هذا في القرن الخامس إلى السادس. نعم. فالمقدسي هذا قد شهد أيام المسائب هذا، قال أيام القرن السادس هذا القرن الخامس حصل هذا النار، نيران كبير، بركان للنار في المدينة المنورة، في الحرة تسمى حرة واقم في المدينة المنورة، فيه بركان
حصلت نيران فالناس في مصيبة دخلوا مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، فالمقدسي كان يقول فقد حصلت هذا ونحن ببصرة وكنا نكتب ليلا من شدة الضوء. الله أكبر. الضوء النيران هذا هي أداءت بصرة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال تضيء أعناق الإبل ببصرة، فقد كنا نكتب ليلا، ولكن لا نعرف أن هذا برهان في المدينة المنورة. هذا من علامات الوصول. هذه بصرة ولا بصرة؟ بصرة ليس بصرة اللي كان في العراق. هذه بصرة مدينة قريبة من المدينة المنورة. نعم. وأما العلامات التي نحن فيها في يومنا هذا هي أن تلد الأمة ربتها. أن تلد الأمة ربتها ما معناه؟ أي أن يكون الناس في آخر الزمان على غفلة من أمر دينها ويهتمون بأشياء لا قيمة لها. أن تلد الأمة ربتها. الأمة ما ممكن أن تلد ربتها. نعم. يعني الأب يخاف من ابنه. فهمتم؟ نعم. الأب يخاف من ابنه. مفروض الابن يخاف من من؟ من أبيه. من أبيه. لكن حيحصل العكس. الجاهل هو الذي يتكلم في أمر الدين. أيوة. والعالم يسكت. نحن في الزمن ولا في هذا الزمن. نعم. أن تلد الأمة نعم ربتها، أي الأمر يكون معكوس، الرأس يكون فوق هذا تلد الأمة ربتها والعياذ بالله. وزير التعليم يقوم بالبسمة. غير الطلاب يعني. نعم. وهكذا. وهذه الدنيا هي تفضل لائب القرة على طالب علم، أليس كذلك؟ طالب القرة يؤتى من أموال كثير. وهذه الدنيا تفضل الطبيب الذي يعالج الأجساد، ولكن لا تفضل الطبيب الذي يعالج القلوب، أليس كذلك؟ الطبيب الذي يعالج القلوب من يهتم به؟ ولا أحد. لكن الطبيب الذي يهتم بالأجساد كثير. هو معنى أن تلد الأمة ربتها. وأن ترى الحفاة العراة عادة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان، معناه ترى الفقراء الأماكن البعيدة من المدن صارت مدينة. الأماكن لا يوجد فيه شخص ولا تقدر أن تعيش فيها صارت مدينة، يتطاولون فيها البنيان صارت من أحسن المدن، وهكذا وقس على ذلك. ثم انطلق فلبست مليا. ولبست مليا أي لبست 3 أيام، لأن جاء الرواية بنفس اللبس، فلبست 3 أيام. ثم قال أي ثم جاء الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا عمر أتدري من السائل؟ أنت تدري من الذي جاء وسأل قبل أيام؟ لأن سيدنا رسول الله حس أن سيدنا عمر كان يفكر من هذا الرجل الذي جاء. نعم. لأنه وصفه شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد ولذلك سيدنا رسول الله قال يا عمر تعال في شيء تريد تسأل لكن أنت ما سألت، أتدري من السائل؟ سيدنا عمر سكت قال الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، رواه مسلم. لماذا يأتاكم يعلمكم؟ لم نقل يعلمكم لأنه يكون جواب شرط، هناك شرط محذوف، حرف الشرط هنا محذوف، كأن سيدنا رسول الله يقول لي يا أمة أتدري؟ قلت الله ورسوله. قال خلاص، فإن فوتت العلم إلى الله وإلى رسول الله فأنا سأخبرك. فإن فوتت العلم إلى الله ورسوله فأنا سأخبرك. فلذلك هذا محذوف في اللفظ، لكن تقدره أنت. وبه إليه أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال، وأبي عبد الرحمن من الصحابة كثر، يقال أبو عبد الرحمن، لكن هناك واحد لو قيل له أبو عبد الرحمن من الصحابة لا يذكر اسمه، وهو عبد الله بن مسعود. لكن غير عبد الله بن مسعود كل واحد اسمه أبي عبد الرحمن إلا يقال اسمه بعد ذكر
الكنية. أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر، أبو عبد الرحمن كذا، لكن ابن مسعود يقال له أبو عبد الرحمن من غير ذكر اسمه، لأنه هو المشهور بهذا بين الصحابة. وهذا عبد الله بن عمر، وعبد الله بن عمر عبد الله من الصحابة كم عددهم؟ 220 صحابي، كل واحد اسمه ماذا؟ عبد الله عبد الله عبد الله عبد الله. كم من الصحابة؟ 200 وكم؟ وهناك من قال 240، لكن حقيقة هي 220. كل من الصحابة كل واحد اسمه ايه؟ عبد الله. لكن هناك 4 منهم من العلماء يسمونه العبادلة الأربعة. من ومن؟ عبد الله بن عمر. أنتم أحناف تقولون عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود ليس منهم. نعم، هو من الفقهاء. أيوة، لكن لأن نحن يعني مصطلح في الفقه الحنفي هكذا. أيوة، لكن الأحناف يقول العبادلة 5. نعم، وليس 5. 4. نعم. هذا عندكم العبادلة كم؟ نعم، 5. نعم. أيوة. زادوا ونقصوا. أبو يوسف من قال 3؟ جزاك الله خير. أبو يوسف قال 3 والأحناف قالوا 5. فهمتم؟ نعم. العبادلة عند الأحناف إما 5 وإما كم؟ 3 على قول أبي يوسف. خلاص، لكن على قول الجمهور العبادلة 4. عبد الله بن عمر. نعم. عبد الله بن عمرو بن عاص. نعم. عبد الله بن من؟ بن عباس. الزبير. نعم. عبد الله بن من؟ بن عباس. لماذا ابن مسعود لم يكن من العبادلة؟ لأنه توفي 32 من الهجرة، تقدم وفاته، أما هؤلاء تأخر وفاته. فاتفقوا في كثير من المسائل الفقهية، فيذهب الناس يقولون قالت الأبادلة، قالت الإيه؟ الأبادلة، قالت الأبادلة. فلذلك قال واحد من الشعراء: إن الأبادلة الأخيار 4 مناهج العلم في الإسلام للناس، ابن الزبير وابن العاص وابن أبي الحبس والحبر ابن عباس. فقد يضاف ابن مسعود لهم بدلا من ابن أمر لوهم أو لإلباس. وقد يضاف ابن مسعود لهم بدلا من ابن أمر لوهم أو لإلباس، أي إما وهم إما التباس. الله أكبر. اتفقنا على الإسلام، لذلك اتفقنا الأبادلة كم؟ 4. تحفظ هذا الشعر: إن الأبادلة الأخيار 4 مناهج العلم في الإسلام للناس، ابن الزبير وابن العاص وابن أبي الحبس والحبر ابن عباس. وقد يضاف ابن مسعود لهم بدلا من ابن أمر لوهم أو لإلباس، وهم 4 هؤلاء رضي الله عنه. وقال سيدنا الإسلام يقول: بني الإسلام على 5. بني الإسلام على 5. وألا هنا بمعنى ب5. الألا هنا بمعنى باء، لازم أن نحفظ هذا. بني الإسلام على، لكن الإسلام ليس مبني على 5. الإسلام مبني على أشياء كثيرة، أليس من كذلك؟ لكن لو أنت فسرت هذا على، هذا يكون مشكلة. لذلك كلمة على تأتي بمعنى باء، تأتي بمعنى بي، أي بني الإسلام ب5، أي هذه ال5 بها بني الإسلام، بها بني الإسلام. لكن هناك أشياء كثيرة في الإسلام، لأن في حديث قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بشيء أفضل من الصلاة وأفضل من الصيام وأفضل من الزكاة؟ قالوا: أو هناك شيء يا رسول الله أفضل من؟ قال: إسلام ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، فهي لا تحلق الرؤوس، فإنما هي الحالقة، هي الفتنة منتنة، فإنما تحلق الأفعال وتحسد الأرواح وهكذا. لذلك هنا يقول: بني الإسلام على 5، أي ب5: شهادة، أو تقول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان، رواه البخاري ومسلم. وبه إليه عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. فهذا ممكن هذا النص تجده بس 7 مرات يأتي في كتب الحديث، وهو الصادق المصدوق، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم الصادق في قوله والمصدوق فيما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم.
الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك وينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد والله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة لا ما يكون بينه وبينها إلا ذراع ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار لا ما يكون بينه وبينها إلا ذراع ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه البخاري ومسلم. وبه إليه قال عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. هذا حديث سيدة عائشة من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. لماذا سيدة عائشة قالت هذا؟ من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه، لماذا لم تقل ما ليس فيه؟ ما الفرق بين فيه ومنه؟ فيه مثلا أنت تبحث عن رجل عفوا مولانا اسمكم؟ جنيد. شيخ جنيد. خلاص شيخ جنيد، أنت تبحث عن شيخ جنيد في المجلس هذا وأنت دخلت من الباب تبحث عنه وأنت لم تراه، تبحث عنه ولم تراه وهو قائم موجود لكن لم تراه، ماذا تقول بالعربية؟ تريد أن تسألنا أفيكم جنيد ولا أمنكم جنيد؟ أفيكم أفيكم جنيد. جنيد يعني لأنك تعرف وجهه وتعرفه لكن تفقدته في المجلس ولم تره، لذلك قلت أفيكم جنيد. لكن إذا كنت لا تعرفه أصلا ماذا تقول؟ أمينكم. أمنكم. أليس أمر كذلك؟ فهنا سيدة عائشة تقول لك من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه، أي الذي لم يعرف صورته ولا عرف هيئته حتى في الدين فلا نقبله، لكن الذي هيئته هيئة دينية معروفة لكن لم يكن موجودة عندنا فلا إشكال فيه. أشياء كثيرة هي بهيئة الدين الصحيح لكن في أيام الرسول لم تكن موجودة. فهمنا هذا؟ نعم. واحد يقول لك الاحتفال بالمولد بدعة ولا حلال؟ حلال. في ناس يقولوا بدعة ولا ما في ناس يقولوا بدعة؟ نعم في ناس يقول. في ناس يحرمون ذلك. لماذا؟ نعم. يقول لأن هذا لم يكن في أيام الرسول أليس كذلك؟ نعم. لكن صورته موجودة في أيام الرسول لكن لم يوجد هذه الحفلة في أيام الرسول أليس كذلك؟ لهذا كل ما كان صورته وهيئته وحاله موجود في أيام الرسول وإن لم يوجد في أيام الرسول ووجد بعد الرسول لا يسمى بدعة، وإن سمي بدعة يسمى البدعة الحسنة. مفهوم؟ لذلك واحد من العرب لما يقرأ هذا الحديث هو سيفهم جيدا، يقول الرسول قال من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه، ولم تقل ما ليس فيه، هي قال ما ليس إيه منه، لأن سيدة عائشة عربية فسيحة بليغة تعرف ما تقوله. وبه إليه قال أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وإرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح الجسد كله وإذا فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. هذا حديث سيدنا النعمان بن بشير، هذا حديث يقال له حديث مشهور عند الفقهاء، هذا حديث مشهور عند الايه؟ عند الفقهاء، وانا الان الشرح يقول، لكن المهم في هذا الحديث هناك في آخره اختلف المحدثون هل هذا من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أو ليس من قوله؟ هل هذا من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أو ليس؟
يعني قوله يقال أن آخر هذا الحديث هو قوله صلى الله عليه وسلم إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. من هنا وقف الرسول صلى الله عليه وسلم. لكن الذي يأتي بعده قالوا هذا من قول سيدنا النعمان بن بشير، أي كالراعي يرعى حول الهمة يوشك أن يقع أو يقع فيه، ألا وإن لكل ملك همة، ألا وإن هم الله محارمه، ألا وإن في الجنة مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله إذا فسدت ألا وهي القلب. قالوا هذا من كلام من؟ نعمان بن بشير. لكن هذا خلاف، لكن بعضهم رجحوا أن هذا من قوله كالراعي. ففي مصطلح الحديث في علم الحديث ماذا يسمون هذا؟ المدرج. بارك الله فيك شيخ جميل. المدرج يعني إدخال كلام السحابي في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى المدرج، أي أدرج تحت قوله صلى الله عليه وسلم. وبه إليه قال عن أبي رقية تميم بن أوس الداري، هنا قال بن أوس قطني بالداري بلغة الأردن تقريبا، رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النسيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم قال الدين إيه؟ الدين نسيحة. لكن هل الدين نسيحة فقط؟ أشياء كثيرة، لكن قال الدين إيه؟ لأن النسيحة في الدين ركن ركين من أركان الدين الإسلام، كما أنه صلى الله عليه وسلم قال الحج عرفة. لماذا الحج عرفة فقط؟ هناك أشياء، هناك طواف، هناك، لكن الرسول قال الحج. لماذا قال هذا؟ لأن العرفة ركن ركين من أركان الحج، لذلك قال الدين لأن النسيحة ركن ركين من أركان الإسلام. لكن سبحان الله نحن نهتم بالصلاة والزكاة والصيام أكثر من اهتمامنا بالنسيحة. نعم. ليه؟ هذا مصيبة ولا ما مصيبة؟ مصيبة. الله سبحانه وتعالى قال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا. لو شاء لقال ووصوا بالحق ووصوا، لكن قال وتواصوا، ولو وصوا بالصبر ووصوا بالحق. تواصوا أليس مكذا؟ لماذا هذا التاء؟ للتفاؤل. بارك الله فيك. للتفاؤل. لماذا للتفاؤل؟ أي يجب على كل واحد منا أن ينصح أخاه. النصيحة ليس لشخص معين، لا، لكل الناس. الطالب ينصح الشيخ، الشيخ ينصح الطالب، الأب ينصح الابن، والابن ينصح الإيه؟ ينصح العبد. فهمتوا؟ الفقير ينصح الغني، والغني ينصح الإيه؟ أيوة، الرائي ينصح الرعية، والرعية تنصح من؟ الرائي. يعني كل واحد ينصح أخاه، لأن كل نبي أرسل إنما أرسل لأجل النصيحة. ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناسحين وأنا لكم ناصح أمين. أليس أمر كذلك؟ الأنبياء كلهم يقولون ماذا؟ نعم. وأنا لكم ناصح أمين ونصحت لكم وأنصح لكم. كل الأنبياء يأتون بماذا؟ بالنصيحة. كلامي واضح ولا لا؟ لذلك تجد في القرآن أن بني إسرائيل إنما لعنوا لأنهم تركوا النصيحة. لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان من؟ داود وعيسى بن مريم. ذلك بما أسوا كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يصنعون أو يفعلون. لماذا كان كل ذلك؟ لأنهم يرون الفساد في الناس ولا ينصحون الناس. فكل واحد منهم يقول يا الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من دل إذا اهتديتم. سيدنا أبو بكر قال يا لا تقولوا هذا، إني سمعتكم تقولون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من دل إذا اهتديتم، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتم المنكر ثم لم تنهوا عنه فإن الله سبحانه وتعالى يوشك أن يرسل عليكم عذابا ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. فهمتم ولا لسه؟ نعم. لذلك أنت لابد أن تقوم بالنصيحة.
هذا أكبر شيء بين الأمة، أن تقوم بمن؟ تقوم بماذا؟ بالنصيحة. تخيل فيه سورة في القرآن اسمها سورة النمل، موجود ولا ما موجود؟ موجود. في سورة النمل هناك آية عجيبة. هذه الآية قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. المفسرون قالوا آية في القرآن جمعت 11 نوعا من الكلام. الله أكبر. آية واحدة لكن هي جامعة 11 نوعا من الكلام. نادت وكنت ونبحت وسمت وقست وأمت ونسحت وأمرت ونحت وأشارت ثم نحت ثم اعتذرت، كله موجود في هذه الآيات. ما شاء الله. يا نادت، أي كناية عن النداء، كنت، ها نبهت تنبيه، يا أيها النمل سمت، ادخلوا أمرت، مساكنكم أشارت، لا يحطمنكم نحت، سليمان سمت كست وجنوده أمت وهم أشارت إليهم نبهت إليهم لا يشكرون اعتذرت. أي لم تكن لأنهم لا يحبون الحيوانات، لا وهم لا يشكرون، هذا يسمى الاعتذار. فيجب عليك أنت أن تقوم بحق الأمة، لأن هذه النملة وهي قامت بواجب أمتها تجاهها، فإذا كان هذا نملة فكيف للإنسان؟ كيف بالإنسان؟ لازم أن تقوم بالنصيحة وأن تقوم بالأمر بالنهي عن المنكر، وأن تقوم بماذا؟ علم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لازم أن تقوم بكل هذه الأشياء. هذا حقك تجاه أمتك. وشيخنا رحمه الله كان يوصينا وكان يقول العالم الذي لا يتكلم والعالم الأخرس هو كالشيطان. العالم الأخرس كالشيطان. نعم. ولا شك جاء الأمة. العالم الأخرس كالإيه؟ هذه نملة لم تسكت، نسحت أمتها، قالوا ادخلوا أمركم، ليه؟ لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ولذلك بعدها فتبسم ضاحكا. هو تبسم، لا تبسم لأنه فهم أن هذه نملة تقول هذا، فكيف بإنسان؟ ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات ومدلناهم على كثير ممن خلقنا. هذه نملة، لماذا لا يقوم بذلك إنسان؟ فهكذا النصيحة الدين النصيحة لله أي أن تعبد الله سبحانه ولا تشرك به شيئا، ولكتابه أي أن تؤمن بهذا الكتاب، ولرسله كذلك أن تؤمن بهم وأن تصدقهم فيما أتوا به، ولأئمة المسلمين أن تنصحهم وعامتهم كذلك أن تمنعهم وأن تأمرهم بما ذكرناه من الحديث. في قال ابن عمر رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وإذا فعلوا ذلك حسنوا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى، رواه البخاري ومسلم. وهنا أريد أن أشير إلى هذا، أمرت أن أقاتل الناس. أمرت إيه؟ أن أقاتل. فبعض الناس يفسرون هذا الحديث غلط، أي أن الرسول أن الدين يأمر بقتل الناس. لا. نعم. الرسول لم يقل أمرت أن أقتل الناس. في فرق بين أمرت أن أقتل الناس وأمرت أن أقاتل الناس. ما الفرق بينهما؟ أي أمرت أن أقاتل هنا في تفاؤل. نعم تفاؤل. أي أمرت مشاركة. أمرني الله أن أقاتل من قام ليقاتله. نعم. دفاعا عن النفس. نعم. فهمتم؟ والله لا يحب المعتدين. إلا القتال إنه الدفاع عن الإسلام، الدفاع عن النفس والدفاع عن الدين والدفاع عن العرض والدفاع عن المال. نعم. مفهوم هذا؟ فلذلك الرسول قال أمرت أن أقاتل، ولم يقل أمرت أن أقتل. أما الإرهابي هو الذي يفسر هذا الحديث، الدين يأمرنا بقتل كل نعم كافر، لا، هذا يقوله الإرهابي. كما قامت بالوهابية. أيوة. منذ زمن طويل. أيوة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يقل أمرت أن أقتل الناس، لا. نعم. هو قال أمرت أن أقاتل. لا بد أن تفرق بين أقاتل وأقتل.
أما أن أقتل أن تقتل كل من لم يؤمن بالله، أما أن تقاتل كل من يريد أن يقتلك أنت كمان تدافع عن نفسك، أمرت أن تقاتل. وهكذا. به إليه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم. هنا قال واختلافهم على أنبيائهم، رواه البخاري ومسلم. وهذا كذلك لا يحتاج إلى الشرح. وبه إليه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له، رواه مسلم. وبه إليه قال عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته. الريحان ما معنى الريحان؟ يعني من العطر الجميل. قال المرأة ريحانة لا قحرمانية، يعني الريحان شيء جميل يعني. وريحانته رضي الله عنه قال حفظت من الرسول زهرة، يعني زهرة الريحان. زهرة الريحان من الطيب. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. يعني دع ما يريبك في الرواية، فالأحسن تقول دع ما يريبك. ماذا عندكم؟ يريبك يريبك، فالأحسن تقول إيه؟ يريبك. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. وممكن تقول دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، يعني ابتعاد عن الشك عن الوسواس من الشيطان. فالترمذي والإمام النووي سنده إلى سنن الترمذي، وهو يرويه عن شيخه أبي محمد وهو عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي الذي ذكرناه في صحيح البخاري، وهو يرويه كذلك عن شيخه أبي حفص عمر بن محمد بن الطبرزاني البغدادي، وهو يروي عن شيخه أبي الفتح عبد الملك بن أبي سهل الخروقي، وهو يرويه عن قاضي محمود الأزدي، وهو يرويه عن عبد الجبار بن أحمد بن محمد الجراحي، وهو يرويه عن أبي العباس وهو محمد بن أحمد المحبوبي، وهو يرويه عن شيخه الإمام الترمذي، وهو أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة بن موسى بن دحاق السلمي الترمذي. وأما النسائي فالنووي يروي سنن النسائي عن شيخه أبي اليسري، وشيخه أبي اليسري هو تقي الدين إسماعيل بن إبراهيم بن أبي اليسري، هذا الكبير التنوخي أو شاكر التنوخي، تقول له هذا شاكر التنوخي، وهو يحب هذا الاسم، وهو متوفى 672 من الهجرة. وهو يروي سنن النسائي عن شيخه أبي القاسم عبد الملك بن يزيد التغلبي الشافعي الدولئي الكبير، وهو يرويه عن أبي الحسن وهو علي بن محمد بن أحمد بن الحسين اليزدي ابن حمويه اليزدي الشافعي. يزدي نسبة إلى يزدة، بلدة في إيران. سمعتم هذا البلد؟ يزدة نسمع يعني موجود في إيران. نعم. أبو الحسن هذا علي بن محمد بن أحمد بن الحسين بن محمويه أو بن حموية اليزدي الشافعي، هذا ولي من أولياء الله كثير الصيام، وهو فقير، كان يتقاسم الإمامة والكنيسة مع أخيه. إذا خرج هذا قعد هذا في البيت، ما عندهم لباس إلا واحد. فهمتوا ماذا أقصد؟ إذا هذا لبس هذا يخرج وهذا يكون في البيت، فإذا رجع هذا يلبس ويخرج. فهمتم؟ يتقاسمون ماذا؟ الإمامة والقميصة. بس عندهم رداء. مرة جاء واحد دخل إلى البيت ووجد سيدنا علي هذا أبا الحسن هذا، ووجده جالسا إلا رداء ليس عليه شيء. قال له لما رأيتك هكذا؟ قال نحن قوم إذا لبسنا ثيابنا تمثلنا بقول أبي الطيب الطبري قوم إذا غسلوا ثياب جمالهم
لبسوا البيوت إلى فراغ الغاسل. الله. أخرر: قوم إذا غسلوا ثياب جمالهم لبسوا البيوت إلى فراغ الغاسل. سبحان الله. هذا قول. نعم والله هذا جيد. هذا الله. فهو كثير المرض، هذا الرجل كثير المرض. فمرة مرض حتى ظن الناس هو مات، إلى حد ما دفنوه جعلوه في القبر تحرك شوية، وبعد شهرين كمان مات ثانيا، حتى تم غسله وجاء به ليصلى عليه. الإمام قال: الله أكبر، صلى الجنازة. الله أكبر، الله أكبر، أخير شاف الرأس يعمل كده. هذا أخرجوه ثانيا. فدي أبو الحسن علي بن محمد بن أحمد بن حسين بن محمويه اليزدي الشافعي. هذا أنت كطالب علم لازم أن تعرف هذا الرجل. في الأخير قبل رجب بيوم واحد قال للناس: السلام عليكم يا ناس، أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة البارحة. هو قال: أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الإيه؟ وهو يقول لي: يا علي صم رجبا معنا. صم رجبا. فمات في الليل فدفن في أول رجب. سبحان الله. هو قال: أنا رأيت رسول الله يقول: يا علي صم رجبا عندنا، تعال تعال، كأنه صلى الله يناديه: تعال تعال. فلذلك لما مات يومها الناس ما ترددوا، دفنوه مباشرة، لأنه كل يوم يموت في الدفن يسعى في الصلاة يسعى، لكن يوم هذا دفنوه مباشرة، لأنه قال: أنا رأيت رسول الله. قال: يعني تعال. هذا عجيب. وهو يروي سنن النسائي عن شيخه عبد الرحمن بن حمد الصوفي الدوني، إمام الصوفية، يسمى الصوفي الدوني، إمام خراسان وأهلها. شيخ عبد الرحمن بن حمد الدوني الصوفي، وهو يروي هذا الكتاب النسائي عن شيخه أحمد بن الحسين، وهو الإمام ابن سكار، وهو قال له سكير والسكار الدينوري. وهو يروي هذا الكتاب عن شيخه ابن سني، قال ابن سني أو ابن سني الدينوري، وهو الإمام النسائي رحمه الله تعالى. وهذا سند الإمام النووي إلى إيه؟ إلى الترمذي، وسنده إلى الإمام النسائي. أنتم تهتمون بهذا ولا نترك السند هذا؟ لا بد تحفظوا هذا السند، اكتبوه. اكتبوا إيه؟ اكتبوا السند، اكتبوا السند، اكتبوا سند الإمام النووي. هذا من أهم من أفضل الأسانيد. وهكذا. وبه إليه قال، وهنا قال الترمذي حديث حسن صحيح. وبه إليه قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه، يعني أنت لا تتدخل في أمور غيرك، أنت ابدأ بالأهم ثم المهم. هذا هو دين الإسلام، علمنا هذا. لكن كل يوم تتدخل في أشياء وعندك مشاكل ومسائل أمامك، وأعداء الإسلام كل يوم يرموننا يجيفوننا، ولكن نحن ننام. مشاكلنا فيما بيننا. هذا بريلي يرد على ديوبندي، والديوبندي يرد على شيعي، والشيعي يرد على وهابي، والوهابي على صوفي، والصوفي على. والبخاري لا يقرأه أحد، ومسلم لا يقرأه أحد، والترمذي لا يحفظه أحد، والقرآن لا يقرأه أحد يحفظ. يعني هذا يرضي الله؟ لا يرضي رسول الله أبدا. يوم القيامة لما سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك: يا شيخ جنيد، أنت تحبني؟ هتقول له ماذا؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألك: يا جنيد أتحبني؟ تقول له: أنا أحبك يا رسول الله. خدمت ديني؟ ماذا تقول له؟ يا رسول الله أنا خدمت شوية بس، والله أنا مشغول. لذلك أنت كل ما تفعله حاول أن تقيسه، هل هذا يرضي الله ويرضي رسول الله؟ إذا كان يرضي الله افعل،
لا يرضي الله، لا يرضي تقسيم أمة محمد صلى الله عليه وسلم لا يرضي رسول الله. هذا كلام مفهوم. تقسيم الأمة، تفريق أمة محمد لا يرضي رسول الله. لأن كلامي مفهوم هذا؟ رسول الله يريد أمته واحدة، يريد أمته كثيرة، لكن نحن نريد لا يا رسول الله نريد أمتك كده. رسول الله لا أنا أريد أمتي كده، وأنت تقول يا رسول الله نريد أمتك كده. سبحان الله، هذا والله مصيبة، هذا مصيبة فتنة. لذلك حاولوا أجمعوا أمركم، بثوا المحبة والمودة بين الناس. الرسول صلى الله عليه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتدى، سمحا إذا أمر بالمعروف، سمحا إذا نهى عن المنكر، سمحا إذا جلس، سمحا إذا قعد، سمحا إذا تكلم، سمحا إذا مشى، سمحا إذا قام. يا الله، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبرنا بأشياء جميلة. أمتي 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 أمتي، ونقول يا رسول الله أمتك هذا نريدها تتفرق، تتمزق، تتشتت. ما ممكن. يا طلاب العلم اتفقنا أن الأمة ستجتمع ولا لا؟ نفرقها ولا نجمعها؟ هكذا لا نفرق الأمة. كل واحد يتمسك بما فهمه في هذا الدين، لكن لا يكفر غيره باللطف والمحاكمة. لذلك قال تركه ما لا يعنيه. وبه إليه قال عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، رواه البخاري ومسلم. وهذا حديث مشهور، وقالوا حديث مشهور بين العامة. هذا حديث مشهور بين الإيه؟ زمان كل واحد لو يريد أن يأخذ منك شيء ايش يقول؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه. إذا هو يريد يأخذ شيء منك. ولذلك هذا حديث مشهور بين الايه؟ بين الأمة. وبه إلى أبي مسعود رضي الله عنه أيوة لا يحل دم امرئ مسلم إلا به ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعة، رواه البخاري ومسلم. هذا حديث كذلك مشهور، يعني أن لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، رواه البخاري ومسلم. وبه إليه أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني، قال لا تغضب، وردد مرارا قال لا تغضب، رواه البخاري ومسلم. يعني هذا الرجل جاء إلى رسول الله رأى في وجهه الغضب، ولذلك يقول يا رسول الله أوصني، لا تغضب. فالرجل أن هذا قليل، أوصني يا رسول الله، رسول الله لا تغضب، أوصني رسول الله. هذا حسن. والرسول صلى الله عليه وسلم خرج من المسجد، صلى الرسول صلى الله عليه وسلم الظهر وخرج من المسجد، والرجل كان يمشي خلفه يا رسول الله أوصني. رسول الله مشى كده ومشى، السلام عليكم يا رسول الله أوصني، هو مشى كده ثاني يا رسول الله أوصني. وقال في رواية فقال له عمر يا رجل ألم تسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك لا تغضب؟ ثم سكت الرجل. لذلك هنا لم يقل غلب، فردد ايه؟ فردد مرارا يقولها كثير. الرسول يقول لا تغضب لا تغضب لا تغضب، لأن الغضب هي مفتاح لكل الفتن، أليس كذلك؟ نعم. لكن إذا شعرت بالغضب فقل أعوذ بالله من الشيطان، أو تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذهب منك ما تجده من الغضب. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الله أكبر. والله يحب الايه؟ لذلك قال والله يحب المحسنين، لأن الرجل لو أغضبه شخص ثم عفا عنه وتغابى عنه أحسن إليه، فإن أحسنت إليه أحسن الله إليك، والله يحب المحسنين، والله لا يضيع أجر من عمل حسنا. من عمل حسنا الله لا يضيع أجره، هكذا. فلذلك الغضب مفتاح كل شر. لذلك الغضب هذا تجعله بعيدا. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. الشديد السرعة، ليس الشديد الذي إذا فعلت له شيء يرقمك ويدوح، لا، الذي يملك نفسه عند عند الغضب. ولو كنت فزا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم
وشفت حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال له هذا وهكذا صلى الله عليك يا رسول الله. وبه لأبي يعلى شداد بن عوس رضي الله عنه قال إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة هنا، لكن الحقيقة فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا ما عندكم هنا الذبحة. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وهنا الذبحة. الذبحة في هذا الكتاب صحيح قتلة والذبح. أيوة قتلة والذبحة، لأن الذبحة هي المصدر، ولكن هنا وصفا للهيئة والحالة، فيقول ذبحة أو ذبحة بالضم أو بالكسر ولا تقل بالفتح. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة أو فأحسنوا الذبحة، لا تقولوا الذبحة. سيدي تمام. نعم هذا حديث. نعم نكمل هذا الحديث ونقف يعني. وليهد أحدكم شفرته وليريه ذبيحته، رواه مسلم. سيدنا الشيخ وصل. نعم فنحن يعني نكمل غدا هذا. نكمل هذا الكتاب غدا بإذن الله. نبدأ من حديث أبي ذر جندب بن جنادة بإذن الله سبحانه وتعالى. यानी हदीस नंबर 18 से कल आगाज होगा अल-40 अन-नवविय्या। बारक अल्लाह फीकुम रब्बना आतिना फिद दुनिया। अच्छा एक सारे अब आप गुजारिश